ومن بعد كملي، ومن بعد عندنا كملي. الوقت. لا، جاري جاري. شوفي. صافي، تفضل. شوفي، جارك، OK، ماشي مشكل. شوف، انا عندي واحد النقطة حبيت نتكلم فيها الان. انا بحكم اني مطالع التاريخ، ماشي مطالع، مجتهد نوعا ما، وعندي كتب، نقدر نجبد لك 14 كتاب الان يحكي على اماره مراكش وفاس قبل 1956، ما عنديش مشكل، والتحدي راه مفتوح. ثانيا، انا ارفض رفضا قاطعا استعمال مصطلح الصحراء الشرقية حتى يجيب لي الدليل، حتى يجيب لي كتاب تاريخي يؤرخ الحاجة شي حاجة سميتها الصحراء الشرقيه. كي يجيب لي هذاك الكتاب نقدر نتناقش معاه فيها. انا مادام ما شفت حتى كتاب يحكي ولا يؤرخ المنطقة اسمها الصحراء الشرقيه، خلينا من الطبعات الحديثة لم يتكلموا عليها. كي يهضر على ام الاخ هدايا، انا نظن انه في جريدته الرسمية 12 26 12 26 الصادرة في 1926 يقول: الامة الجزائرية الكريمه، الأمة الجزائرية الكريمة. هذا السلطان علوي يصف الشعب الجزائري بالأمة الجزائرية الكريمة، وكان يهضر على التراب الجزائري، وكان يهضر على الشعب الجزائري. أنا نظن الأمة الجزائرية حاضرة ناظرة بجرائدكم الرسمية بالتاريخ، ما عندناش مشكل. ثانيا، كي تجي تتكلم لي على الحدود الموروثة عن الاستعمار، أنا نظن أن المملكة المغربية الشريفة هذه دخلت في 2017، عند دخوله للاتحاد الإفريقي اعترف بالحدود الموروثة عن الاستعمار عند دخوله في 2017. يعني الحدود الموروثة عن الاستعمار انتم اللي هضرتوا عليها، احنا ما عندناش مشكل. انا وين تحبوا نتكلم معكم نتكلم معكم، ما عنديش كاع مشكل. شتي المداخلة ديالو بالشفوي كيفاش كتبان؟ وشوفي، شوفي دابا، شوفي. فهمتني؟ هذا فيما يخص النقاط تاعهم. انا قلت لك اختي حددت النقاط، يحب يتكلم معايا على تاريخ، يحب يتكلم على مساحة الجزائر، ما عنديش مشكل. يحب يتكلم على بشار في جريدة رسمية، ما عنديش مشكل. واش من جميل خويا، اصبر دقيقه، خلي مولات ال live تدير ال live تاعها. لا لا، بلاتي بلاتي. خليه يكمل، خليه يكمل، خليه يكمل. لا لا، سلام. يجاوب راه سلام، غنقول انا وملكه في نقاش. نعم، هو يدخل هو ملكه في حوار تاريخي. انا غير غنبغي نوريه شي مسائل، لان قال شي اخطاء، راه عادي انه يتعلم، راه حنا جيران، كيف ما كان الحال حنا جيران. خصو يعرف بان الانضمام للاتحاد الافريقي له شرطان. الاستاذ هذا الزين، انا كنقول له امام الناس: اعطيني ما هي شروط الالتحاق بالاتحاد الافريقي. حل المايك الاستاذ. شتي كيفاش كان كيهضر الناس؟ شتي كيفاش كان كيهضر؟ دي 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 دي. شوف دابا اش غيوقع له. زين، وقول لي شنو هما الشروط. والله السؤال هذا لا لا. سألته لا على لا. ولاد دقيقة. بلادك. أستاذة أستاذة، دقيقة. والله ما حل المايك، شوف، والله ما حل المايك، شوف. خليني انا وياه. ما كايناش. زين، حل المايك وقل لنا امام الناس ما تقولوش. ما هي الشروط. اصبر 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 اصبر. ما غاديش تقدروا، لن تستطيع، انا اريد راح يجاوبك، راح يجاوبك، راح يجاوبك، تفضل زين، وما تغلقش المايك تاعك زين، ما تغلقش. تفضل. شوفي الاخت، انا دوك انا مانيش في حصة سؤال وجواب. لا لا لا. اسمع، خليني نهضر، خليني نهضر. شوف، انت كي دخلت للاتحاد الافريقي، كي دخلت للاتحاد الافريقي مكتوبة في الجريده، دوك نجبد لك الجريدة الرسمية تاعك نقرا. قل لنا امام الناس ما هي شروط للانضمام للاتحاد الافريقي. انا اسالك امام الناس، انت ادعيتي بان الانضمام انا ما رانيش في استجواب، اسمعني. انت لا تفقه شيئا وتتحدث فيه. اسمعني، نجبد لك الان الجريدة الرسمية تاع 2017 وين انت اعترفت بجمع الجمهورية الديمقراطية الشعبية الصحراوية. انا خليني نصحح لك، عادي عادي نصحح لك، رحنا جيران صاحبي، عادي. انا راح نجاوبك الياس، انا راح نجاوبك. لن تستطيع. من شروط الانضمام للاتحاد الافريقي هو القبول بالاعضاء المتواجدة. شوف. هي زعما راه فيلسوفه، فهمتي؟ رد قالت لك انا غنجاوبك. شوفي لي هو، شوفي لي هو، شوف شوف، شتي ها هو ال mute ديالو مريح بعقلو، شتي ها هو بعقلو. دابا هي ما غتجاوبني، اسمع اسمع، هي ملي غتهضرش غنقول لها. احترام الاعضاء المتواجدة، وهذا كان خطا خطا استاذي، استاذه، خطا. كيفاش خطا؟ واش خليني نصحح لكم وتنخليكم غاديين هكا. راه انا باش نصح، انا علاش جيت؟ انا لسه في شغالي وجاي لعندكم، راكم عزاز عليا، جيت لهنا باش نثقفكم. انا كنتحداكم دابا كلكم على بعضكم، اتحداكم شي واحد فيكم يجاوبني ما هي الشروط للانضمام للاتحاد الافريقي. انا هنا قدامكم اقول لكم انتم تتحدثون بدون معرفة. انا ندير المايك ونعطيكم 87 دقيقة، اتصلوا اي حاجة كيفاش تخرجوا راسكم من هذا المأزق. انا mute. معليش نتكلم. السلام عليكم. عليكم السلام. هادشي عما طلعوه. لا راه هو اللي كيهضر معاه في التليجرام. لا دابا هذا داك طارق بلاتي، شوف دابا داك الزين هادشي كامل وما كاينش الهضرة، ما كيهضرش. دابا هذا داك طارق الثاني، اسمع. ايوا الهضرة مع زين هو مع كل احترامنا ليه، وانت كطلعي لنا لطفي وطارق، قلتي الحوار فيه اربعة الناس. الملكة نتوما راكم طالعين. اسمعي مليكة، نتوما راكم طالعين ومحضرين يعني تقريبا نفس الكلام اللي تقولوا عندكم في ال live، وانا عارفه الاعضاء، انت هو كينهضر في هذا الشيء، انا عارفه شكون راح يجاوبك، ما تبقاش تورينا. زين دابا ملي طلعنا شنو دقيقة زين، راه هنايا لا دقيقة زين، دقيقة اسمح لي انت الله يكرمك. نقولها كلمة. انا مرأة وانت رجل، أنا مرأة وأنت رجل، أستسمح منك جزاك الله كل خير. الاتفاق ديالنا لاله نوال كان بأن زين غادي يعفس علينا، وأنا كنقول ليه كلنا. إذا سولوا إلياس قال له أعطيني شروط، أنت صاحبة الله دخلتي من حقك. دابا زين اللي خاصو يجاوب إلياس، حيت هو كيناظر، هو اللي قال. واش هو اللي هضر ولا ماشي هو اللي هضر اختي نوال؟ هو يجاوب. حتى ولا ما جاوبش انا ما عنديش مشكل، غيقول لي امام الناس علمني نعلمه. لا ما تعلمنيش، واش تعلمني؟ الياس المصطلحات هذه ماهيش هنايا. نعلمو ونوريه. استسمح. OK ماشي مشكل. نوال انا واش راح نقول لك اختي؟ بالنسبة لي انا تاع السؤال يسالني انا مانيش في استجواب، وانا ماشي عضو ودخلت في 2017. ما بقاش هو قال لهم انا ماشي في استجواب وانا ماشي العضو اللي دخلت في 2017، يعني انا ما فاهم والو. زيد كمل. انا كجزائري ماشي لازم عليا نتعرف على الشروط، لاني انا اعتبر من المؤسسين في الاتحاد الافريقي ولست ملتحق جديد، فهمتني؟ يعني انا ماشي من لازم عليا نعرف الشروط. ولكن انا كي نقرا هنايا، اسمع دقيقة خليني نكمل، كي نقرا في الجريدة الرسمية تاعكم تقول انه صبرت راهي المادة الرابعة يتولى رئيس. هنا شباب ورده، الشباب عافاكم ردوا البال les objectifs اللي كيعطيونا، الله يكبر بكم باش بلا ما نقدر. هنا غادي يغرق راسو، هنا غادي يبين الجهل ديالو وغادي يدخلو وغادي يحاولوا ما امكن يشوشوا باش ينقدوه. شوف اش غيدير هنايا. يتألف المؤتمر من رؤساء والدول الحكومات وممثلين الآخر. يتكلم على الصحراء الغربية رئيس الجمهورية العربية الديمقراطية الصحراوية، ومن بعد يتكلم على الحدود. هي صحح لي الخطأ، صحح لي الخطأ. شكرا. سمعتي كيفاش كيقول لي صحح لي؟ سمعتي الشيكور ديال الجزائر كيطلب مني انني نصحح ليه؟ أول حاجة أنت لا تفرق ما بين الانضمام للاتحاد الإفريقي والرجوع إلى الحضن الإفريقي، وهذا هو الخطأ اللي أنتم ما بغيتوش تفهموه. أنتم تعتقدون بأن المغرب انضم للاتحاد الإفريقي في 2017. لا حبيبي، احنا في 84 انسحبنا. المشكل ديالكم ما فاهمينش، أنتم غير سامعين، واللي كيعلمكم. تقول لي سبب الانسحاب إلياس؟ سبب الانسحاب هنا حسيت بالضغط عليه وبدات كتحاول ما امكن تحور. شوف اش غيوقع هنايا. الانسحاب هو الانضمام البوليساريو الى الاتحاد الافريقي. وسبب تواجد البوليساريو في الاتحاد الافريقي هو الدعم ديال الدول. دابا هي غير كتسول، هي ما بها لا بوليزاريو لا والو. دابا هي كتعطيه الوقت فين يمشي يبحث ويقلب باش يخرج من الواقع. برافو عليك. كيسحب ليها بانك غتعتقو، فهمتي؟ oui شوف دعم. دابا هو هادشي كامل هو مازال وما غيلقى والو. شوف ساد المايك، ساد المايك. يعني انا دوكا انا مثلا هنا ساد المايك وعارف راسو بانه المداخلة الاولى ديالو جاي في راسو، مبقى ساد المايك. اسمع دعمك دوكا. لو كان ندعمك ندخلك الجزائر بلا فيزا، حب يقول. لا استاذه، لان شروط الانضمام هي اللي كنا غنهضروا عليها. دابا هذه هي اللي غادي نعطيها لكم انا مفاجاة لاول مره، وغادي نعطيها لكم باش نعلمكم كيف هو الدول. قلنا مصطلحات نعلمكم هذه. استسمح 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 استسمح. لا لا، اسحب اسحب. استسمح الملكه، اسمحي لي، الله. نتعاون مع بعضنا. نتعاون بصح، نتعاون سمعتها في شي بلاصة ونسيت. المهم ما عليناش. دولة متعاونة مع فرنسا. اليوم نتعاون سمعتها في شي بلاصة ونسيت، كمل. نتعاون مع بعضنا. ما علقوش عليها، لاحظتي؟ ما علقوش، ضربوا في الساكتة. ما فهموا، ما عارفينش بلادهم شنو موقع. زيد كمل. باش المرة الجاية ما نطيحوش في هذه الاخطاء، لان ربما يكونوا كيتفرجوا فينا شي ناس اجنبيين ويقولوا دابا تصور معايا الزين قال لكم واحد الفكرة هو ما فهمهاش، راه عيب، لا حشومه، ما نديرش. نعاود نرجع لك للسؤال، سبب تواجد تدخل بسيط لو سمحتي. شوف هنا اش غيوقع، شتيها هنايا، نعاود نرجع ليك زعما على اساس ان هي اللي كتحاور معايا هنا. هنا طلعوا هاد لطفي هنا، طارق قال لي انا استسمح، باغي يتدخل. والله تنورني يا طارق، تفضل. ولكن سمعت يا اخي، والله تنورني. هذا هو طارق اللي حيت لي ال modérateur. اسمعني دابا هنا، اسمع دابا هنا، كيحاولوا ما امكن انهم يكسبوا الوقت، راه تما داك الزين يتوصل بشي حاجه، واسمع الخرطي. دابا انا ولا راه قطع، ياك انت ما غادي تجاوب، ياك سولتي. الملكة الملكة الملكه. واش راه طارق له كل الاحترام. الملكه، انا اي واحد راه عندي في الجالس من حقه يجاوب ويقاطعني يجاوب، معليش. انا عندي واحد الاقتراح الملكه، الله يكبر بك الا جات على خاطرك. شوف، انا ما كرهتش الزين. الزين انت شفتي راسك في الامور هذه، انت شفتي راسك معايا، كنظن انت خديتي واحد الدرس. عايق. الملكه. سمعتي شو كيحل المايك؟ شو ملي قلت ليه خديتي درس كيحل المايك؟ ملي كنت كنسولو، شو ملي كنت كنسولو المايك حرام واش حيدو. ملي قلت ليه خديتي درس، هنا النيف الجزائري، اسمع. نعم. يا استاذ، غير دقيقه، غير دقيقه. يا اختي خليني تو نهضر، عباك الحوار ماهوش. انا غنعطيك كلمة لك زين، كلمة لك. الياس راح تضطر، مانيش حابة نضطر ندير لك الياس، يعني المصطلحات تاعك. استسمح، اخواني 943 اللي كاينين هنا، انا كنقول امامكم انا استسمح اذا سمعتوا مني شي حاجه. هادو خوتي الجزائريين فوق الراس وفوق العين، والا جات مني شي اساءه انا كنقول لهم قدام الناس. زعما ما عندك فاش تهضري، خليني نصبن خويا، نعم. حوليه الزين، انا باغي نقول لك واحد. اسمعني انا، اسمعني انا، اسمعني انا. هي هنايا عارفاه كيغرق، هي هنايا عارفاه كيغرق، باغا تنقدو باي وسيلة كانت. اسمع، انا كنقول ليها الزين باغي نهضر معاه، وهي الياس الياس. اسمعني انا، اسمعني انا، اسمعني انا. خونا اسمع، بصعبك هاك داير شغل عباك live. يهضر هو كتسكت. هو شو ملي يهضر هو ما قطعتوش الملكه، شوف. live ك شغلك. ايه، يعطيك الصحة. شد روحك شويه، شد روحك. انا ندير mute، انا دقيقه. دير mute. نوال نوال. اسمع اسمع، هذه الملكه، الملكة اسمعي. راشا راشا، دخلت راشا. لا لا، قبل اسمعي هذه. انا، اسمعني انا، اسمعني. خوتي الجزائريين. اسمعني انا، اسمعني انا، اسمعني انا. خونا اسمع، بصعبك هاك داير شغل عباك live ك شغلك. حس براسو بانني تشوكرت عليه في ال live ديالو، قال لي خويا انا كنحس بك انت ال live ديالك، وهو فعلا ال live شباب ديالي. الورد. وهو فعلا ال live ديالي، لانك لو كنت صاحب معلومة كنت غتحل المايك ملي كانوا سيادك كيحاولوا ما امكن يدرقوا عليك، تحل المايك وتقول يا خويا انا بغيت نناقشك، انا غنجاوبك. شكرا يا شباب، الله يكبر بكم. يعطيك الصحة. شويه، شد روحك. انا ندير mute، انا ندير mute، انا ندير mute. دير mute، دير mute. نوال نوال، ناخذ الكلمه. لا لا. لا لا، صبري دقيقة، صبري طارق طارق. ملي قالت لي هي، ملي قالت لي راشا، خلي. هاد ملي قالت لي هي قالت لي ملي عندي قال لها. إجابات. شنو قالت هاد لي؟ راسها قالت لي عندي اجابات، اسمع الاجابات. نفتحوا الكاميرا، نفتحوا الكاميرا فقط نوروا. طارق. ناري غادي يتجلدوا هنا. دابا هنا هي عقلت عليها. دابا هنا شي مبردع قال لي انا غنعتقك وصيفط لك، شوفي اش غيصيفط ليه، شوفي هنا، شوفي هنا، هنا صافي، هنا زاجي في راسو. تفضل طارق، تفضل، اصبر الزين، يا زين عاوني الله يسترك. زين اذا قليل انا ببدء احييكم تحية الاسلام، السلام عليكم ورحمة الله. دابا هذا غيدير مداخله هاد الطريقة هذا، ياك؟ شوف دابا انا خصني نرد على هذا الاولاني، وهذا هو كيبحث دخل هذا راه كتدخل. شوف طبتم وطاب غشاكم وتبوأت من الجنة مقعدا. أنا الكلمة اللي عجبتني في بداية كلامه نحن إخوة، هذا الأمر كلمة إخوة لديها معاني كثيرة، نتجاوز هذا الأمر هذا. شوف إخواني، أنا أنصح كل إنسان يزين طريقة المناظرة لديها ثلاث ركائز. أولا دابا هذا دخل غا باش يهضر مع زينو، ما يعطي لا معلومة لا حتى حاجة. شوفي الأستاذ شنو فاتح الملكة، قري لي هذه. هدف لا عزك صنجير. هذا دخل باش قولوا هذا الاتحاد كمل. هذا دخل باش يتكلم لكم على الاهداف ديال الاتحاد، وحنا السؤال ديالنا شنو هو؟ الشروط الانضباط. هنا هاد راشا غادي بالقالب. هاي جاية بس غادي تقول ليه اسمع. الحجة، ثانيا الاستفزاز، فلا تدخل في الاستفزاز تاعهم. أنا أجيبك على طريقة الانضمام أو العودة للاتحاد الإفريقي. المغرب كانت من أعضاء الاتحاد الإفريقي، والصحراء الغربية من المؤسسي الاتحاد الإفريقي، هذه المعلومة لابد ترجع إليها ولتاريخها. خروج الاتحاد الإفريقي سنة 84 مارس 84 لاستفزازات أو إشارة من الغرب للانسحاب، لأنه الصحراء الغربية ملكت كل أعضاء الاتحاد الافريقي واصبحت يعني الصحراء الغربية لانها من الدول المؤسسة للاتحاد الافريقي. هذا الامر. عوده المغرب للاتحاد الافريقي تكون بشروط، لانه دائما خروج الحمام ليس كعودته، ليس كالعودة، لابد هناك شروط للانضمام او العودة للاتحاد الافريقي. شروط الانضمام للاتحاد الافريقي كاين شروط جغرافية وشروط تنظيميه، هذه في العالم معمول. هذا هنايا جاني بحال داك السيد اللي كيقول ما كيعرفش اللغة الفرنسية وداوه لفرنسا. اسمع دابا، شروط جغرافية وهذه معمول بها في العالم كامل، الاتحاد الافريقي القوانين ديالو معمول بها في العالم كامل. انا هنا كنت وكنموت بالضحك. اسمع اللقطة، سمعي الشروط ديال الانضمام للاتحاد الافريقي معروفة في العالم كامل. سمعي، ليس كالعودة اليه، لابد هناك شروط للانضمام او العودة للاتحاد الافريقي. شروط الانضمام للاتحاد الافريقي كاين شروط جغرافية وشروط تنظيميه، هذه في العالم معمول بها، هذه في العالم معمول بها. غير باش تفهمي هادو اللي كانوا كيطلعوا دابا كيقاطعوا شنو كانوا كيقلبوا، كانوا كيقلبوا على هاد الاثارة هادي. اسمع، الأوروبي أي في أي مكان، أولا لابد أن تكون جغرافيا منضم لتلك المنطقة، هذا الأمر الأول يعني جغرافي. الأمر التنفيذي وهو أمر يعني إداري، ولذلك أنت الآن لديك التزامات تجاه الاتحاد الإفريقي كالمشاركة، أنك تشارك في الاتحاد الإفريقي، تشارك في جلساته، تشارك في يعني القرارات أو أشياء أخرى. هذه الأمور للعودة أو الانضمام للاتحاد الإفريقي هو أمر جغرافي وأمر تنفيذي. يا أخي العزيز، هذه الإجابة على سؤالك. لا كيف خليك معايا أستاذ. لا ما كنقاطعكش، أنا بغيت ندي ونجيب معاك أستاذ. لا إلياس ما تسمع له، ودوك نعطيك. أستاذ هذا ليس بحوار، اسمحي لي الأستاذ طارق، أنا كنقول ليه بأن هادشي اللي قال دابا خرطي في خرطي، أنا أتحداه، أنا الناس دابا يجبد لي شي حاجة فيها هادشي ديال الجغرافيا وهادشي هذا. قلت ليه خرطي في خرطي، سمعي قلت ليه انا كنتحداك قدام الناس. شوف زينو غتخليه الفرفاره. تفضل استاذ. هايلي دقيقة. دابا هنايا كاملين بهم كيهضروا، قال انا هنا قلت لهم واش انا نهضر مع 17 واحد بواحد، ديروا الصف واجب. اسمع، انا نهضر مع 17 الزين، هذيك اصبر دقيقة، ما تهضرش مع 17 يا اخي، انت النصف الثاني، مع صاحبة المنصة، كنهضر مع صاحبة المنصة. يا وراه يحوس على المساحة، وراه يحوس على الجغرافيا. شو غيشرح لهم المساحة؟ شوف بلاتي نشوفوا، بلاتي نشوفوا، يلا قرا لينا، بلاتي نشوفوا. هنايا ملي شفتو كي غيقرا داكشي وكيقول لك انا نوريك، عرفتو بانه اش غادي نقول لك. هذا الله يعزك اخي، هذا عرفتو غادي نشدو غادي نطحنو. انا قلت لك خليها الملك يورينا، خليها الملك يورينا، ياك تصنتي دابا. ووحدة وتضامن أكبر فيما بين البلدان والشعوب الإفريقية، الدفاع عن سيادة الدول الأعضاء. ركزي لي على هاد راشا هادي، ركزي لي شنو غدير. ووحدة أراضيها واستقلالها، التعجيل بتكامل القارة السياسي والاجتماعي والاقتصادي، تعزيز مواقف إفريقيا موحدة حول المسائل ذات الاهتمام للقارة والشعوبها والدفاع عنها. هادشي اللي كتقرا شنو هو؟ هادشي اللي كتقرا زين اسمعني. اذا كنت متمكن اجبني. هادشي اللي كتقرا شنو هو؟ شنو هو؟ انه قرا العنوان اللي كتقرا. معليش لا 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 وقفة لا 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 لا. شتي هاد راشا هادي شنو دارت؟ هاد راشا هادي ملي شافت عاوتاني هاد الزين المرة الثانية معلق راسو دخلات كتغوش. اسمع أستاذة، خليني أنا والزين، أنا معكم كاملين، خليني مع الزين. هادشي اللي كنتي كتقرا ديالاش؟ على بالي شنو؟ خويا شوف، أنا شوف اسمعني. إلياس أستاذة، هذا ماشي حوار، سمحي. إلياس راك حاسب روحك راك في live ك. أنا ماشي في live ي، أنا كنقول للزين هادشي اللي قراه ماذا هو؟ شنو هو اللي قرا؟ قول لي هادشي اللي قريتيه. دقيقة خونا، راك متحمس بزاف. شوف، أولا هذا ماهوش موضوعنا، الحاجة الأولى موضوعنا تاريخي. شتي كيفاش علقت المرة الثانية؟ هذه المرة الثانية هو كيبغي يهضر وكيرجع في الهضرة ديالو. المرة الأولية قال هذا ماشي موضوعنا ومع شنو، المرة الثانية هذا ماشي موضوعنا. كل من ركز قال لك هذه مرة ركز في الدقيقة 15:08. 15:08 دزنا. واخا اصبر ما دزناش، باقي ما دزناش. اسمع شغل التافه. مداخله وقاطعتي طارق. شوف هنا دا مداخله وقاطع داك طارق اللي كنت كنهضر معاه وقال لك لا انا، وفي الاخر شنو قال؟ سمع الملكة شنو قال من ورا ما قاطع. تحمس بزاف. شوف، اولا هذا ماهوش موضوعنا، الحاجة الاولى من ورا ما دار هادشي كامل قال لك لا حق هذا ماشي موضوعنا. زيد استاذ. موضوعنا تاريخي على ما تضحكش عباك يا شغل التافه. بديتي مداخله وقاطعتي طارق. اصبر خليني نهضر. نتوما راكم الياس خليه يجاوبك. خلي دقيقة. شوف، نتوما حورتوا النقاش. حنا كنا نهضروا على مساحة الجزائر قبل 1962. شوف هنايا وصلت ل 15، رجع 15:08. ها هي فهمتي. شوف اصبر خليني نهضر. نتوما راكم الياس خليه يجاوبك. خلي دقيقة. شوف، نتوما حورتوا النقاش. بس شفنا شنو كاين. مالك قال ليه وين هادي؟ مالك مالك ها هو الناس. شوف راهم كيصيفطوا ليه. شوف هذا مالك قال ليه الصفحة مالك حصلتي وطلع حرام. قال ليه الصفحة 317. ها هو شوف شحال الاوديوهات شحال. علاش شوف ها انت قطي. ها انت مالك قال ليه الصفحة 317 كتب لي لتحت وين هي تليجرام. وانا كلكم كنتو داخلين داك ال live كتعاونوا فيه على الياس الملك. ويلي ويلي شوها الدراري. Capture d'écran حطوها عندكم. Capture. نقرا هاد الجملة شنو مكتوب هنايا. نص ما تخليهاش شنو بس الزين. قال لي الزين ما تخليهاش شي حاجة ما تخليهاش شي حاجة عليا. ودابا هادو كاملين بالانستغرام بالتيك توك بالواتساب. وانا والياس يا جدكم اللي معاكم في داك ال live. وفين في live جزائري. Live جزائري. تصمتي لي الملكة. حنا كنا نهضروا على مساحة الجزائر قبل 1900. ما عليناش دابا هنا مراكش والاقطار المراكشيه هو اللي كيهضر على الدوس على دابا هنايا الدوس. اسمع دابا هذا ما سمعني. دابا هنا ملي حس راسو بانه تخنق في ذاك الموضوع، شوف هنا شنو غيبدا يدير الملكة. اصبري دقيقة اختي، دقيقة على لا كنت في الاخر، كنت في التليجرام. دقيقة هاي لك هنا نتكلموا على كي ينضم اي بلد للاتحاد الافريقي لازم يحترم. شنو قال عاد دابا سمعي الملكة، سمعي تالف سمعي في التليجرام. دقيقة هاي لك الجريدة parce que كنا نقراو في الجريدة. هنا نتكلموا على كي ينضم اي بلد للاتحاد. اصبر خليك. اسمع اصبر يا دقيقة. لا قبل اسمع. انتوما راكم يا الياس خليه يجاوبك. اسمع. شوف، انتوما حورتوا النقاش. حنا كنا حنهضروا على مساحة الجزائر قبل 1962. حورتوا الموضوع، حنا كنا غنهضروا على المساحات الجزائر. اسمع الملك. صبري دقيقة اختي، دقيقه على لا كنت كلفتيه انت بالهضره، سمعي اش غايدير. دقيقه، هذيك الجريده، parce que كنا نقرا في الجريده. هنا نتكلموا على كي ينضم اي بلد. شباب، ورد ورد عافاكم. ها هو رجع قال لك هنا كنتكلموا على الانضمام، رجع لنفس الحاجه. لازم يحترم الدول الاعضاء، سيادة الدول الاعضاء ووحده اراضيها. الياس ما تقاطعوش، خليه. يا اختي، هادشي اللي كيقول الزين راه خطا يا اختي. معليش، دوك خليه، دوك خليه يكمل. يا اختي العزيزه، راه الزين ما فاهم والو. الزين سمعني، انا خوك صاحبي، خليني نشرح لك داكشي اللي كتقرا بالجريده. ليش انا او يتكلم على التاسيس تاع الاتحاد الافريقي. انت باش تدخل لازم تحترم الدول. لا، دقيقة خوتي، دقيقه. دقيقة دقيقة دقيقه. نعاودوا نرجعوا للموضوع. المايك نوال، ياك اتفقنا؟ شتي هنايا، هنا دازوا المؤامرة ديالهم، كيحيدوا لي انا وانت المايك ياك، باش هو يخرج من المأزق ويبدل الموضوع. اسمع. على ان المايك ما علاش كتحيدوا لي المايك؟ علاش؟ مشرفين. علاش كتحيدوا لي المايك؟ شتي انا خليوني انا وزيد كلشي يدير mute. بلاتي يا استاذه، بلاتي يا استاذه. ماشي انت اللي تجيري ال live هنا. وانا بغيت اسمع اسمع. زين، بغيت نتعلم. ابقى راك هنا ضيف، خلينا دوك نعطوا لك المساحة باش تهضر. اسمع صاحبي، كتسمع؟ وخليو زين بوحدو، كلشي يدير mute، نبقاو غير انا. ما واش انت اللي تقول لي، واش انت اللي تقول لي، ماشي انت اللي تقول لي. مرأة مع مرأة. اسمعيني نقول لك، حنا ملي طلعنا شنو قلتي لنا بفمك؟ قلتي 5 دقائق ما عندكش. ثاني حاجة، الحجة بالحجة والدليل على من ادعى. يعني نتوما حبيتوا نديروا كيما نتوما ديروا تاع ولا تقربوا الصلاة ولا مش عارف، كيما تبدو كيما تحكموا النص تاع الكلام تاع وتوما نتوما تالفوا هكا. لا، حنا نجوكم من الاول للتالي. واخا، خليني مع الزين، اعطيني غير دقيقة مع الزين. انت موافق تتكلم معايا دقيقه؟ موافق ولا لا؟ هذه مبادئ يا زين، خليني نجاوبوا في النقطة هذه. ناري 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 ناري، شنو قالت لي؟ هادي عيات صابره، في الاخر ملي مشى وجاب لي المبادئ قالت لي هذه المبادئ يا الزين، خليني مع، اسمع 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 شنو قالت لي، اسمع. نتوما تالفوا هكا. لا، حنا نجوكم من الاول للتالي. واخا، خليني مع الزين، اعطيني غير دقيقة مع الزين. انت موافق تتكلم معايا دقيقه؟ موافق ولا هذه لا؟ مبادئ يا زين، خليني نجاوبوا في النقطة هذه، الله يستر. يعني كتبغي تقول ليه راك كتقول لي راك ما فاهم والو، راك حشرتي لنا في زاويه، جمع راسك، خليني مني ليه. راك بهدلتينا، حيد، راك ما فهمتها لعبه، مشيتي جبتي ليه داكشي لا علاقه، راه غادي يبهدلك. اسمع. شوفوا، الكلمة راهي عندي، الياس تتكلم على الميثاق الاساسي. زين، اسمع بنت بلادك، اسمع بنت بلادك، قالت لك فرق ما بين المبادئ وما بين الشروط. انا هنايا عرفت، انا اختنا عرفتها بانها بغات تنقدو، انا بغيت نبين ليها بان داكشي اللي بغيتي تقولي ليه رانا فاهمو، يعني نقده. قلت لها اسمع بنت بلادك، قالت لك فرق. هنا هو سد الكاميرا، شتيه؟ سد الكاميرا. الياس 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 الياس، هنا ما راناش، راشا دقيقه، دوك نعطي لحبيبتي الكلمه. الياس، هنا ما راش في الشخصانه هنايا ولا راك بينك وبين، حنا رانا نتكلم. ودابا استاذ. حنا ما راهش في الشخصانه. شمن شخصانه الملكه؟ حنا كنتكلموا على موضوع. اكيد. شمن شخصانه؟ ما فهمت، واش انت كنتي مشخصناها مع شي واحد؟ لا، ما عرفتش، هما كانوا مشخصنينها معنا الياس. فهمت. اعطيني دقيقة نهضر معاك انت، اعطيني دقيقة نهضر معاك انت. لا انت، انا بغيت نهضر معاك وبغيت نهضر معاك انت. لا، عندي اجابات. لا، دقيقة استاذه، يا استاذ، اعطيني دقيقة نهضر معاك. نقطة نظام، نقطة نظام، نقطة نظام. اولا راح نجاوبك على الكلام الاول اللي قلت. واخا، اعطيني نقطة نظام معاك، اعطيني نقطه. عندي لك سؤال الملكه. فين هو الزين؟ دير ال mute. فهمتي؟ فين هو الزين؟ يقلب في التليجرام دابا الزين. ماشي live، دقيقة نوال نوال نوال، انا باش ننزل انا صراحه. لا، ما غتنزلش انت. ايوا، قالوا لي نزل. قال لهم لا، انا غننزل. وانا شدو، انا اسمع اسمع، انا شنو نقول ليه. خليني نهضر. نوال. خلوني. خلوني نهضر، خلوني نهضر. مملكة فاس. خلوني نهضر، خلوني نهضر. قسما بالله العلي العظيم وغنسد المايك الا هبطتي. انا جاية باش نعفس عليك، انت قلت بانه غتعفس عليا، انا جاية. هادشي عباد الله في live جزائري، سمعوا الملكة اش كتقول جزائري في live جزائري، سمعوا. مملكة فاس. خلوني نهضر، خلوني نهضر. قسما بالله العلي العظيم وغنسد المايك الا هبطتي. انا جاية باش نعفس عليك، انت قلت بانه غتعفس عليا، انا جاية. oui زين، oui زين، الملكة كتعيط بزاف. نوال خليها، شوفي دقيقة، parce que هكذا راه مخلط بزاف ال live وتحور للحدود واحترام والشروط. راني شوفي على بالك رانا راكم من تلف قال لي ال live تحور، داكشي ما حافظوش انا، هادشي عمري واش تحمقيني، انا ما جايش على هادشي، انا جاي على داكشي اللي لا. ودابا شوف، حنا انا وياك سادين المايك في ال live ديالهم، ياك؟ هو بوحدو كيهضروا الجزائري عندنا في التعليق، تيقول لك اسمها الاسلوب تاعو مقاطعه، هذه حقيقته. لا شوف الواعره هو انه موجد وكاتب وعنده الوراق وعنده، انا عرفتي فين انا؟ وتليجرام و7000 واحد من وراه ومالك معاه. قسما بالله في الطوموبيل الملك، في الطوموبيل. انا انت عرفت في الطوموبيل كنتي في قهوة اصلا. في القهوة، في الطوموبيل، خرجت غير الطوموبيل وطالع معاه، والسيد مرعوب قال لهم كيحوروا وكيديروا. اجي كمل. انا تخرجونا منا بالعقل. كان الموضوع تاعنا تاريخيا اماره مراكش وفاس. وطنتي لي دابا كان الموضوع ديالنا تاريخي، زيد. داورة لإيالة الجزائر قبل 1830، بعدها جاورت الجزائر تحت الاستعمار الفرنسي، واليوم المملكة المغربية الشريفة بهذا الاسم والحدود هذه اللي أنا مستعد نتناقش معها في هذه. وخليني هذا موضوعي أنا، هذا موضوعي أنا ملي فتحت ال live هذا. دابا صدقت هي موضوعها، هذا موضوعي، هذا موضوعي ياك لاله نوال. انا نشوف واش يبقى موضوعك. موضوع نوال خليني نهضر، ما ديروش ليا mute، راه كيديروا لي الياس ما ديروش mute، ما ديروش mute. شوف هو هضر قال لك خليني نهضر، ما نعيطش، خليني نهضر. انا موضوع ال live تاعي ملي فتحته على الحدود وعلى الخرائط، ما تخرجليش على الموضوع. صافي يلا خليني نهضر على هذا الموضوع هذا. شوف خليني نهضر على هذا الموضوع. نتوما هضرتوا هنا، رانا حنا باش نجاوبوا، نتوما راكم هاضرين اختي، وخليني نتوما فاتحين موضوع باش نجاوبوكم. وصافي يلا خليني 30 ثانية، والله يرضى عليك خليني 30 ثانية. يا الياس راك فاهمني واش راني نحكي ولا ماكش فاهمني؟ نتوما حنا رانا دابا عندكم تعصبتوا، دابا علاش تعصبتوا؟ ياس انت راك عندي انت والملكة هنا باش نجاوبوكم على واش راكم تطرحوا. خليني نقول واحد الحاجة. دقيقة، حبسنا الياس هنا دابا. واش هما دابا واش هي موضوعها هي الخرائط والحدود ولا موضوعها هي تجاوبنا حنا شنو كنمروا في ال live ديالنا؟ هي موضوعات خرجت زين من هذا المأزق، لأن علم الله les couchettes اللي في الدار كاملين قداهم والو، حالة إسهال مزمن. كمل. إلياس نعاودها لك للمرة الثانية، حنا رانا هنايا باش إذا تنسحبون من موضوع الاتحاد الإفريقي، منهزمون. أنا موافق. يا اسمعني خويا، اسمعني دقيقة، احنا نتكلموا في الموضوع التاريخي هذا ولا واش نديروا نوال؟ وديري لنا الوقت التقطع بزاف والهضرة بزاف. هنا حس براسو مخنوق، قال لي ديري لنا الوقت، ديري لنا الوقت باش نخرج 5 دقائق، 5 دقائق. بلاتي انا نوريك. نعاودوا نبداو نصلوا على النبي، خلينا ننظموا الحوار. واللي يفتح المايك حطيه اختي، اللي يفتح المايك حطيه. انا السياسة ديال الرئيس ديك النهار، شتيها؟ السياسة ديال الرئيس ديال ديك النهار اللي حل المايك حطيه. سمعي طارق، ما ديرش ال mute. كيديروا لنا mute هنايا، صافي هنا كانوا غيدار لينا mute غادي نهبطوا. المشرفين واحد ما يمس. حنا كنحترموا الاخت نوال، ولا قالت لنا الاخت نوال سدوا المايك غادي نسدوا المايك. شوف ما طيحنا، ما قلنا هضره طايحة، كنحترموكم ونعاودوها لكم مرة واحدة اخرى. الشعب الجزائري خوتنا وجيراننا، حنا طالعين هنا، شوف حنا طالعين لهنا، حنا طالعين لهنا باش نوضحوا الحقائق. نديروا الوقت، نديروا. لا ما غنديروش الوقت. حبس والله ما. واحد معاه قال لك شغل انت استغليتي انه زين مش مراجع في هذا المجال، راه زين اللي جبد هذا الشيء على الجزائر. وبلاتي نوريك، ها هو عندي، ها هو المداخله، هو اللي بداها الاول، ها هو. نقدر اسمع، انا اسمع. راح نعطيك الكلمه. وقال خاصنا نعطيك التطبيق، الدليل، الماده. معليش، خليه يجاوب الزين. نعطيو لك الكلمه. تفضل. ولكن مازال ما كملناش لك الزين. غنخليك. معليش، راح مازال. معليش، بعد هضري، بعد كملي، بعد عندنا الوقت. لا، جاري جاري. شوف يا جارك، OK، ماشي مشكل. شوف، انا عندي ما نعاودش من الاولى، ما نعاودش من الاولى. ها هو هنا غيهضر، هنا ها هو بدا كيهضر، هنا غادي يطرحها. بحكم اني مطالع التاريخ، ماشي مطالع، مجتهد نوعا ما، وعندي كتب، نقدر نجبد لك 14 كتاب الان يحكي على اماره مراكش وفاس قبل 1956. ما عنديش مشكل، والتحدي راه مفتوح. ثانيا، انا ارفض رفضا قاطعا استعمال مصطلح الصحراء الشرقيه حتى يجيب لي الدليل، حتى يجيب لي كتاب تاريخي يؤرخ الحاجه، شي حاجة سميتها الصحراء الشرقيه. كي يجيب لي هذاك الكتاب نقدر نتناقش معاه فيها. انا مادام ما شفت حتى كتاب يحكي ولا يؤرخ المنطقة اسمها الصحراء الشرقيه، خلينا من الطبعات الحديثة لم يتكلموا عليها. كي يهضر على ام الاخ هدايا، انا نظن انه في جريدته الرسمية 12. مع الجزائر، اسمع اسمع الجزائر. اسمع ولد بلادك اللي ولف كيخرط، كيتسحب ليه معنا هنا غيخرط. اسمع حبيبي، اسمع. كينقز من الموضوع الموضوع. 1226 الصادرة في 1926، يقول: الأمة الجزائرية الكريمة، الأمة الجزائرية الكريمة. هذا السلطان علوي يصف الشعب الجزائري بالأمة الجزائرية الكريمة، وكان يهضر على التراب الجزائري، وكان يهضر على الشعب الجزائري. أنا نظن الأمة الجزائرية حاضرة ناظرة. يتحدث عن الشعب الجزائري والأرض الجزائري، ما قدرش. لا، ويثبت الياس انه كنا معهم دائما وابدا مخلصين، لدرجة اننا كنا نقول عنهم انهم امه، وكنا نعترف بالتراب الجزائري وليس فرنسي. والوعرة هو جزائري، ما قدرش يقول بالبلاد، بالدولة الجزائرية، قال لك بالأرض الجزائرية وبالشعب الجزائري. سمع سمع. يصف الشعب الجزائري بالأمة الجزائرية الكريمة، وكان يهضر على التراب الجزائري، وكان يهضر على الشعب الجزائري. سمعتي؟ الارض والتراب والشعب، والدولة فين هي؟ انا نظن الامة الجزائرية حاضره ناظره بجرائدكم الرسمية بالتاريخ، ما عندناش مشكل. ثانيا، كي تجي تتكلم لي على الحدود الموروثة عن الاستعمار. مع الجزائري، اسمع. اسمع اسمع، فمو واش غيدير ليه. نظن أن المملكة المغربية الشريفة هذه دخلت في 2017، عند دخوله للاتحاد الإفريقي اعترف بالحدود الموروثة عن الإسلام. وملي انت ما كتعرفش الميثاق ديال الاتحاد الافريقي وما كتعرف فيه حتى شي حاجه. القانون التاسيسي وما الى ذلك، كيفاش داخل تنقص؟ هو غيجاوبك دابا، صبري، هو غيجاوبك. قلت لي علاش دخلت تنقص؟ بلاتي انا نقول لك شنو يقول لك، صبري. المشاركه، انك تشارك في الاتحاد الافريقي. عنها. هادشي اللي كتقرا شنو هو؟ هادشي اللي كتقرا، زين زين زين، اسمعني اسمعني، اذا كنت متمكن اجبني. هادشي اللي كتقرا شنو هو؟ شنو هو؟ انه قرا قرا العنوان، قرا العنوان اللي كتقرا. معليش معليش. لا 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 لا، وقف. لا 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 لا. صبري لا. توخرت لك الناس كيدافعوا عليك، الناس كيحاولوا ما امكن يغوشوا باش يخرجوك. زيد كمل، زيد هنايا نشوفوك شنو غدير. عزيزة، راه الزين ما فاهم والو. الزين، سمعني، انا خوك صاحبي، خليني نشرح لك داكشي اللي كتقرا. الزين هنايا من المداخلة الاولى وصل معايا لمرحلة انا خوك خليني نعلمك. زيد. معليش، انا او يتكلم على التاسيس تاع الاتحاد الافريقي، انت باش تدخل لازم تحترم الدول. قال لهم كيهضر على التاسيس، اهداف الاتحاد، قال لهم كيهضر على التاسيس. شتيها هنا، داك خيتي دوزت لها هذه الثانيه، ما غادوزهاش. دقيقه دقيقة دقيقة دقيقه. نعاودو نرجعوا للموضوع. المايك انا والي، اتفقنا على ان المايك. لا، حنا نجو من الاول للتالي. واخا، خليني مع الزين، اعطيني غير دقيقة مع الزين. انت موافق تتكلم معايا دقيقه؟ موافق ولا لا؟ مبادئ يا زين، خليني. ما جاوبش ما جاوبش ما جاوبش. بنتك ما جاوبتش، وبنت بلاد، اسمع شنو قالت ليه. بلاتي بلاتي، سمعي. انتم تالفوا هكا. لا، حنا نجوكم من الاول للتالي. واخا خليني مع الزين، اعطيني غير دقيقة مع الزين. انت موافق تتكلم معايا دقيقة؟ موافق ولا لا؟ مبادئ يا زين، خليني نجاوبو في النقطة هذه. الله يا زين خاطر يا الزين، هذه المبادئ يا الزين، يا الزين راح حشمتينا يا الزين. ايوا المهم هذاك اليوم واحد الدرس صغير جدا باش كل واحد فيكم يعرف الحجم والوزن ديالو، وباش ما تبقاوش تحلوا اللسان ديالكم بزاف. انا قلت لكم وعدتكم مرة غنديروا حملات تفتيشيه انا والملكة، ما غاديش نخليو اللحم تفسد اكثر من هكا. هادشي اللي وقع اليوم مرة غنديروه ليكم، مرة غادي نخليوكم على غفلة طالعين وكتناظروا طبعا وانتم مخشعين وداكشي، وغنطلعوا وغنديروا لكم امتحانات، الا ما جاوبتوش عليها ستدفعون الثمن غاليا. الزين كنتمنى تكون تعطيتي وعرفتي المقدار ديالك قداش، وتكون عرفتي راسك انت شنو المستوى ديالك. انا باقي ما دخلت معاك لا في بروتوكول 1901 والملحق ديالو 1902، ما وصلت معاك الاتفاقية ديال 72، ما هضرنا على الاحقيه القانونية، ما هضرنا على الاحقيه التاريخية، ما حتى حاجة. حنا مازلنا في اول شيء، دادوش بشوية. ما هضرت معاك انا على فاس ومراكش، ما هضرت معاك على والو. ركز لي على والو، ركز عليها. يعني حنا هنايا يلاه حبيبي قلنا ارى نلعبوا معاك. اليوم كان الهدف ديالنا معين وحنا خديناه. الزين ال carrière ديالك غيوصل قد هكا. اصلا وصل دابا صافي راه تمحى. شي حد كازين وسير راجع وفرق ما بين المبادئ وما بين القانون التأسيسي. سير فرق، راه هاد الفيديو فرق ما بين المبادئ والاهداف. راه قالتها ليه بنت بلادو، قالت لها يا الزين هادوك راه المبادئ الزين، خليني نجاوبو.